السلام عليكم. وعليكم السلام. أستاذ، أريد أطلع جواز السفر الإلكتروني الجديد. إيه عادي، من حقك. شنو المستمسكات المطلوبة؟ أهم شي لازم عندك بطاقة موحدة. والله ما عندي بطاقة موحدة، عندي هوية الأحوال المدنية القديمة. ما يصير إلا بطاقة موحدة. يسووا لي إياها؟ إحنا حاليا نصدر بس جوازات، وقريبا نصدر لكم بطاقة موحدة. زين، إذا الجواز يحتاج بطاقة، ليش ما بلشت بالبطاقة أولا؟ والله هو هذا اللي صار، الشغلة مو يمي. زين، والحل؟ الحل تسوي وكالة لشخص بالعراق يسوي له صورة قيد إلكترونية ويصادقها بالخارجية ويرسلها إلك، وعلى ضوءها نصدر لك جواز. بالله هاي سالفة؟ وهذا منو فارغ لي بهالوضع التعبان والازدحامات والروتين القاتل؟ روح انت للعراق، سوي بطاقة موحدة وجيبها وتدلل. اقول له جوازي منتهي الصلاحية، يقول لي روح سوي بطاقة وتعال. خب اذا وصلت هناك اطلع جواز منك، علي من جاك لي جاي. ايه هم صدق. اقول لك هاي السياقات والروتين ما تقول لي من جاي يخطط له، يعني اكو براسه دين. زين، عوف هاي السالفة، انتم من حاطين رقم تليفون غير تجاوبون، يعني اتصل 5000 مرة وماكو جواب، وانا ساكن المدينة تبعد 10 ساعات عنكم. ايه تواصل ويانا على الفيسبوك وخلي استفسارك، واحنا من تسنح الفرصة نجاوبك. ادري شنو، احنا اصدقاء ونتواصل على الفيسبوك، يعني اذا واحد صارت له مشكلة يقعد يتواصل وياكم على الفيس، وشو وقت ما تسنح الفرصة تجاوبوه. بالله هو هذا حكي؟